tests for convergence and divergence. أحيانا بيكون من الصعب إجراء أو يعني حساب التكامل الامبروبر انتجرال بشكل مباشر. في الحالة هذه بهمنا نعرف هل التكامل بيكون convergent ولا divergent. ففي طرق معينة منها مقارنة الانتجراند بفانكشنز تانية معروف إنها بتكون convergent أو أحيانا بتكون divergent. فمثلا هذا التكامل صعب إنه نحسبه. طبعا الكمبيوتر بيحسبه لكن يدويا صعب إنه نحسبه بشكل مباشر. فعشان نعرف نتيجة هل التكامل هذا convergent ولا divergent فبنعمل مقارنة الفانكشن e to the minus x squared اللي هي صعبة التكامل بالفانكشن e to the minus x سهلة التكامل. وهذه الانيكواليتي دائما صحيحة على كل الفترة اللي معانا من 1 إلى infinity. فبكون عندي التكامل هذا from 1 to b e to the minus x squared dx أقل أو بتساوي تكامل من 1 إلى b e to the minus x dx. وهذا التكامل سهل، نتيجته بتكون minus e to the minus b plus e to the minus 1. هذا سالب، دائما سالب لأنه e to the minus b موجب والإشارة هذه سالب. فهذا أقل من e to the minus 1 يعني بيكون التكامل هذا convergent. إذا معنى الكلام تكامل from 1 to infinity e to the minus x squared dx equals limit as b goes to infinity the integral from 1 to b e to the minus x squared dx converges to some definite finite limit. طبعا الاختبارات بتقولناش بالضبط نتيجة التكامل، لكن بس ممكن نعرف هل هو convergent ولا divergent. كما تنص هذه النظرية theorem 2 direct comparison test. افرض انه في عندي two functions f and g both functions are continuous on the interval from a to infinity وبيكون دائما f of x أقل أو يساوي g of x و both are positive. 0 is less than or equal to f of x less than or equal to g of x for all x in this interval أكبر بتساوي a. فبكون في الحالة هذه الجزء الأول من النظرية بقول the integral from a to infinity f of x dx converges اللي هي integral تبع الفانكشن هذه إذا كان the integral from a to infinity g of x dx converges. فالمساحة تحت المنحنى f of x بتكون أقل من المساحة تحت المنحنى g of x. فإذا كانت المساحة هذه finite يعني التكامل هذا finite فالمساحة هذه برضو بتكون finite. 2 the integral from a to infinity g of x d of x diverges if the integral from a to infinity f of x dx diverges. فواضحة جدا النظرية وبدون برهان. ناخذ مثال على هذا الكلام example 7 نقول these examples illustrate how we use theorem 2. هذا المثال بيوضح كيف نستخدم نظرية 2. الجزء الأول A the integral from 1 to infinity sine square of x over x squared dx converges. نثبت إن هذا converges. ليش؟ أول حاجة الساين فانكشن هان تاخد قيم من سالب 1 إلى 1 فلما ربحها بتاخد قيم من 0 إلى 1. فبالتالي ساين سكوير x over x سكوير دائما تكون أكبر بتساوي 0 في الفترة هذه لأن الفترة الإكس بتكون فيها موجبة وأقل أو تساوي 1 على x سكوير لأن الساين سكوير of x أقل أو تساوي 1 في الفترة from 1 to infinity. فبالتالي المقارنة بتكون بين التكامل هذا وبين تكامل الواحد على x تربيع على نفس الفترة اللي هو التكامل. وهذا شفناه في مثال 3 إنه convergent. فبالتالي التكامل في الجزء A هان برضه بيكون convergent. الآن بالنسبة لهذا التكامل بنقارن integrand اللي هي 1 over square root of x squared minus 0.1 بنقارنها 1 على x. فهذا دائما عشان في مطروح من الx تربيع
مطروح جزء موجب، فبتكون دائما هذه أكبر بتساوي 1 على x في هذه الفترة from 1 to infinity. لكن هذا الانتجرال from 1 to infinity 1 over x dx diverges برضو مثال 3 فيها عندنا بتساوي 1، فهذا بيكون divergent الانتجرال، فبالتالي إذن هذه بتكون divergent زيه، لأن هي أكبر من 1 على x، والواحد على x بتكون تكاملها divergent. بالنسبة للسي the integral from 0 to pi over 2 cosine x over square root of x dx. طبعا الكوساين فانكشن في الفترة from 0 to pi over 2 بتكون موجبة، فبالتالي كوساين x على square root of x بتكون أكبر بتساوي 0 وأقل أو بتساوي 1 على square root of x، لأن الساين والكوساين محصورين بين minus 1 و 1، لكن هذه موجبة في هذه الفترة، فبتكون هذه أقل أو بتساوي 1، فبصير عندي الانيكواليتي هذه صحيحة على الفترة from 0 to pi over 2. نشوف التكامل الفانكشن الأعلى أو بسموها الدومينانت فانكشن، اللي هو الانتجرال اللي بيكون يعني superior بالنسبة للكوساين x over square root of x، فهذا تكامله يساوي limit as a goes to 0 from the right، لأن هذا بنطبق عليه proper integral of type 2، يكون هذا limit التكامل from a to pi over 2 dx over square root of x، وبيطلع بهذا الشكل تكامل بنكامله يعني يعني هذه السكوير روت اوف x اللي تحت بصير x to the minus 1 half، فنزيده 1 بصير نص، والنص طبعا يعني بنقسم على النص، يعني بنضرب في 2 و2 تخش تحت الجذر بتصير 4، وزي ما هو كاتب بالخط الأزرق هذا هي تفسيرها ويساوي limit as a goes to 0 from the right square root of 2 pi minus square root of 4a، فهذا بتروح لصفر والنتيجة بتطلع square root of 2 pi، فهذا بيكون في الجزء C التكامل convergent أيضا. وثيورم 3 بسموها limit comparison test، فبتقول if the positive functions f and g are continuous on the interval from a to infinity، وكان limit as x goes to infinity f of x over g of x بتساوي constant L from 0 to infinity، في الحالة هذه التكامل function from a to infinity f of x dx and the integral from a to infinity g of x dx either both converge or both diverge، يعني الاثنين بيكون لهم نفس الحالة بالنسبة لعملية الكونفيرجنس، إما بيكون التكاملين convergent أو بيكونوا الاثنين divergent، وهذا مثال على هذا الكلام. integral from 1 to infinity dx over 1 plus x squared اللي شفناه، نستخدم المقارنة مع الانتجراند اللي هي 1 على 1 زائد x سكوير، نقارنها 1 على x سكوير، فبناخد الليميت نفرض انه f of x equals 1 over x سكوير و g of x equals 1 over 1 plus x سكوير، هدول الفانكشنز تنتين موجبات في الفترة من 1 إلى infinity، فبنعمل عملية الليميت لقسمة f of x g of x لما x تؤول إلى infinity، فبيطلع لنا بهذا الشكل. هذا ممكن طبعا الفوق بروح لإنفينيتي واللي تحت بروح لإنفينيتي، إما بنقسم البسط والمقام على x سكوير أو نستخدم لوبيتلز رول بنفاضل مرتين، فالنتيجة بتطلع في كلا الحالتين بتطلع بتساوي 1. إذن هذه الليمت L بيساوي 1، والL يعني بنطبق عليه الشرط المطلوب إنه يكون أكبر من 0 وأقل من infinity، فبالتالي التكاملين هذول بيكونوا زي بعض من ناحية convergent أو divergent. the integral from 1 to infinity dx over 1 plus x squared converges because the integral from 1 to infinity dx over x squared converges، زي ما شفنا في الأمثلة اللي فوق، والبي هان بتساوي 2. وممكن إحنا نحسب هذا التكامل طبعا
بالنسبة لهذا التكامل بيطلع على الفترة هذه بيساوي 1، لكن هذا لا يعني إنه هذا التكامل بيساوي 1، لا هو بس convergent. فتكامل الثاني هنساوي باي أوفر 4 زي ما شفنا قبل قليل في أحد الأمثلة اللي مرت علينا. وأخيرا مثال 9 بقول بدنا نفتش في عملية الكونفرجنس، نبحث عملية الكونفرجنس of the integral from 1 to infinity 1 minus e to the minus x over x dx. فبنقارن هذه الفانكشن باللي هي الفانكشن معروفة g of x equals 1 over x. فبناخد الليمت لقسمة f of x اللي هي هذه على g of x اللي هي 1 على x، فالنتيجة بتطلع 1. فبالتالي إما التنين بيكونوا convergent أو التنين بيكونوا divergent. لكن إحنا عارفين إنه تكامل from 1 to infinity dx over x diverges. ليش؟ لأنه البي هان بتساوي 1 زي ما شفنا في المثال. فمدام هذا diverges إذن هذا برضه diverges. وبكون هيك انتهينا من section 8.8 ونكون انتهينا من شابتر 8، وإن شاء الله بعد العيد نبدأ في شابتر 10.